السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا بيان سور تصحيح ديال التمرين الأول من السلسلة ديال تمارين حساب التكامل. دونك بالنسبة للتكامل إي 5 اللي هو التكامل من 0 ل 3 ديال القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد دي دو إكس. دونك هنا بيان سور باش نحدد الدالة الأصلية للقيمة المطلقة د إكس ناقص واحد هذا غير ممكن، يعني خصني ضروري نتخلص من رمز القيمة المطلقة. دونك باش نتخلصو من رمز القيمة المطلقة يعني غادي خصني ندرس الإشارة ديال إكس ناقص واحد. بطبيعة الحال إكس ناقص واحد تساوي صفر، يعني باش ندرس الإشارة ديالها غادي نحولها إلى معادلة. دونك غندير إكس ناقص واحد تساوي صفر، إكس ناقص واحد تساوي صفر تكافئ أن إكس يساوي واحد. دونك غادي بيان سور نديرو جدول الإشارة ديال إكس ناقص واحد. دونك إكس ناقص واحد كتنعدم في واحد، على يمين واحد يكون عندنا إشارة أ اللي هو بيان سور زائد واحد، دونك هنا تكون زائد، على اليسار عكس إشارة أ يعني ناقص. دونك بيان سور حنا خدامين فقط في المجال صفر تلاتة، يعني غيهمني فقط غير المجال صفر تلاتة، يعني ممكن ندير من موال انفيني لبلوس انفيني، مي اللي غيهمني فقط هو المجال صفر تلاتة. دونك من صفر لواحد الدالة يعني إكس ناقص واحد كيف هي سالبة، ومن واحد لثلاثة التعبير كيف هو موجب. مزيان، دونك من بعد ما حددت الإشارة ديال إكس ناقص واحد في المجال صفر تلاتة ممكن بيان سور نتخلص من رمز القيمة المطلقة، ولكن بيان سور غيخصني نفرق المجال صفر تلاتة إلى مجالين، يعني من صفر لواحد ومن واحد لثلاثة. هنا غادي نطبقو بيان سور ما يسمى بعلاقة شال. دونك غنطبقو ما يسمى بعلاقة شال. دونك غنطبقو علاقة شال. اش كتقول لك علاقة شال؟ بلي إلا عندك بيان سور واحد سي ثابت كينتمي لواحد المجال أ بي، يعني واحد العدد سي ينتمي إلى مجال أ بي، يعني التكامل من أ ل بي ديال دالة اف دو إكس دي دو إكس ما هو إلا تكامل من أ للسي ديال اف دو إكس دي دو إكس زائد تكامل من سي ل بي ديال اف دو إكس دي دو إكس. دونك التكامل من أ ل بي ديال اف دو إكس دي دو إكس هو التكامل من أ ل سي ديال اف دو إكس دي دو إكس زائد تكامل من سي ل بي ديال اف دو إكس دي دو إكس. يعني دخلت بيان سور سي، يعني فرقت المجال أ بي إلى مجال أ سي، مجال سي بي. هذه تسمى بعلاقة شال. دونك غادي نوظفوها بطبيعة الحال باش نقسمو المجال اللي هو صفر تلاتة إلى مجالين اللي غيكونو هما صفر واحد واحد تلاتة. دونك لدينا إي 5 يساوي، دونك إي 5 يساوي دونك تكامل من صفر لثلاثة. دونك غيولي بالنسبة لنا هو التكامل من صفر لواحد ديال القيمة المطلقة د إكس ناقص واحد اللي هي بالنسبة لنا سي اف دو إكس دي دو إكس زائد التكامل من واحد لثلاثة ديال القيمة المطلقة ديال إكس ناقص واحد دي دو إكس. دونك هنا بيان سور بالنسبة للتكامل الأول اللي هو التكامل من صفر لواحد ديال القيمة المطلقة د إكس ناقص واحد في المجال صفر واحد، صفر في المجال صفر واحد إكس ناقص واحد كيف هي سالبة، إكس ناقص واحد في المجال صفر واحد كيف هي سالبة، بما أن القيمة المطلقة ديالها غتساوي هي ناقص التعبير اللي هو إكس ناقص واحد، يعني ناقص بين قوسين إكس ناقص واحد دي دو إكس، لأن إكس ناقص واحد سالبة، يعني غيخصني نضرب في الناقص باش تولي تعطيني قيمة موجبة، بيان سور لأن القيمة المطلقة دائما موجبة، زائد التكامل من واحد لثلاثة القيمة المطلقة د إكس ناقص واحد دي دو إكس. دونك في المجال واحد تلاتة إكس ناقص واحد كيف هي موجبة، دونك القيمة المطلقة د إكس ناقص واحد في هذا المجال بيان سور غتكون ما هي إلا إكس ناقص واحد، باعتبار أن إكس ناقص واحد موجبة، يعني غنحيد رمز القيمة المطلقة ونخلي إكس ناقص واحد كما هي دي دو إكس. دونك هنا بيان سور يكفي أنني نحدد الدالة الأصلية، بيان سور الدالة الأصلية ديال التعابير اللي عندي. دونك بشكل عادي
دونك في المجال 0 1 ناقص إكس ناقص 1 دونك نقدرو نحدو لهذا لا أصلية، دونك ممكن نخرجو الناقص على برا ونخدمو على إكس ناقص 1، وبطبيعة الحال ممكن نخليو الناقص ونتعاملو معاها كما هي. دونك غادي نخرج الناقص وغيولي عندي دونك ناقص تكامل من 0 ل 1 ديال إكس ناقص 1 دي دو إكس زائد دونك تكامل من 1 ل 3 ديال إكس ناقص 1 دي دو إكس. دونك هنا ناقص غيبقى على برا. الدالة الأصلية ديال إكس شفنا قبل بيان سور بلي إلا عندك إكس أس أن الدالة الأصلية ديالها هي 1 على أن زائد 1 في إكس أس أن زائد 1. في هاد الحالة عندي إكس أس 1 يعني إكس أس أن، دونك أن هو 1 دونك هي أش هي 1 على 1 زائد 1 إكس أس 1 زائد 1 ناقص الثابتة 1 دونك الدالة الأصلية ديالها هي الثابتة نفسها في إكس دونك هي 1 في إكس هي إكس. دونك هذا بيان سور بالنسبة للتكامل الأول ما بين 0 و 1. التكامل الثاني دونك هو بالنسبة لإكس أيضا نفس الشيء دونك سي 1 على 1 زائد 1 في إكس أس 1 زائد 1 ناقص دونك 1 يعني الدالة الأصلية ديالها هي ناقص إكس ما بين أيضا 1 و 3. دونك اللي غيساوي لنا دونك هو ناقص بطبيعة الحال هنا غنحسبو الصورة ديال 1 ناقص الصورة ديال 0 بهذا التعبير. هذا التعبير هو بيان سور 1 على 2 إكس اللي هو بيان سور غنعوضو بواحد أس 1 زائد 1 اللي هي 2 ناقص إكس اللي غنعوضو دونك بواحد. هذه الصورة ديال 1 ناقص بين قوسين الصورة ديال 0 اللي هي أيضا دونك 1 على 2 0 أس 2 ناقص 0 دونك غنسد القوس. دونك هذا بيان سور بالنسبة يعني الدالة يعني التعبير الأول من المجال 0 1 زائد دونك أيضا 1 على 2 دونك الصورة ديال 3 يعني 3 أس 2 ناقص 3 ناقص الصورة ديال 1 اللي هي 1 على 2 1 أس 2 ناقص 1. دونك غتعطينا 1 أس 2 دونك 1 في 1 على 2 هي 1 على 2 دونك 1 على 2 ناقص 1 دونك هادشي بيان سور بين قوسين 0 أس 2 0 في 1 على 2 دونك 0 ناقص 0 يعني هذا كامل غيعطينا 0 هنا يمشي يبقى لي بيان سور نسد القوس زائد 3 أس 2 هي بيان سور هي 9 على 2 دونك كتبقى 9 على 2 ناقص 3 1 أس 2 هي 1 نضرب في 1 على 2 دونك هي 1 على 2 ومع الناقص دونك هي ناقص 1 على 2 ناقص 1 مع ناقص دونك كتولي هي زائد 1. دونك هنا أيضا دونك غادي ندخل ناقص غتولي ناقص 1 على 2 زائد 1 زائد 9 على 2 ناقص 3 ناقص 1 على 2 زائد 1. دونك لحساب هذا يكفي أنك توحد المقام. دونك المقام الموحد هو 2 دونك يعطينا دونك هي ناقص 1 زائد 2 زائد 9 ناقص 2 في 3 اللي هي 6 ناقص 1 زائد 2 وكل مقسوم على 2. دونك وحدت المقام. أنا غنضرب في 2 نقسم على 2 أنا غنضرب أيضا في 2 نقسم على 2 وهنا أيضا ضربت في 2 قسمت على 2 يعطيني بيان سور كنتيجة نهائية. دونك ناقص 1 زائد 2 دونك هي 1 زائد 9 هي 10 ناقص 6 دونك هي 4 ناقص 1 هي 3 زائد 2 دونك هي 5 على 2 كنتيجة نهائية بيان سور للتكامل إي 5. بالنسبة لإسا هو التكامل من 1 ل أو ديال ألان أس 2 دو إكس على إكس دي دو إكس. دونك باش غنحسب هاد التكامل غادي نلجأ بيان سور للخاصية اللي كتقولك بلي إلا عندك أو بريم دو إكس فوا أو دو إكس أس إغ. دونك إلا عندك دالة مكتوب على شكل أو بريم فوا أو أس إغ دونك الدالة الأصلية ديالها هي 1 على إغ زائد 1 فوا أو دو إكس أس إغ زائد 1 بيان سور باعتبار أن إغ هو عدد جد
جذري غير منعدم. دونك غادي نطبقو بيان سور هاد الخاصية على الدالة ln أس 2 دو إكس على إكس. دونك غادي تلاحظو على أن ln دو إكس أس 2 دونك ما هي إلا U أس R. دونك هي U أس R U دو إكس دونك هي ln دو إكس. R بالنسبة لنا هو 2 متفقين. دونك R هو بالنسبة لنا هو 2 مقسومة على إكس. هاد بيان سور مقسومة على إكس يعني راه مضروبة في 1 على إكس. شنو هو 1 على إكس؟ ما هو إلا ln بريم دو إكس يعني هو إي بريم دو إكس. دونك هاد التكامل إي سا دونك تكامل إي سا يساوي ماذا؟ دونك هو التكامل من 1 ل أو. دونك هنا الدالة هادي ممكن نكتبها على شكل 1 على إكس في الألان أس 2 دو إكس دي دو إكس. واللي بيان سور ممكن نكتبها أيضا هي دونك 1 على إكس ما هو إلا الألان دو إكس بريم في الألان دو إكس أس 2 دي دو إكس. دونك هي عندي الدالة مكتوبة على شكل U بريم فوا U أس R. U بريم هو الألان دو إكس بريم فوا U أس R يعني الألان دو إكس أس R. R في هاد الحالة هو 2. دونك الدالة الأصلية ديال هاد الدالة دونك هي بطبيعة الحال 1 على R زائد 1 يعني 1 على 2 زائد 1 في U أس R زائد 1 يعني بالنسبة لنا في الألان دو إكس أس R اللي هو 2 زائد 1 بطبيعة الحال ما بين 1 و أو. دونك ما بين 1 و أو. هذا بيان سور ما هي إلا الدالة الأصلية ديال ألان أس 2 دو إكس على إكس اللي بيان سور ممكن نبسطوها نكتبوها على شكل هي 1 على 3 ألان دو إكس أس 3 بطبيعة الحال ما بين 1 و أو. دونك اللي هي تعطينا بيان سور هي الصورة ديال أو ناقص الصورة ديال 1 بالتعبير اللي هو 1 على 3 ألان دو إكس أس 3. دونك هي 1 على 3 ألان دو أو أس 3. دونك هذه الصورة ديال أو ناقص الصورة د 1 اللي هي 1 على 3 ألان دو 1 أس 3. دونك بيان سور هنا نلقى 1 على 3 ألان دو أو هي 1 1 أس 3 دونك هو 1 ناقص ألان دو 1 سي صفر دونك مضروب في 1 على 3 يعني يعطيني ناقص صفر. وغتبقى بيان سور كنتيجة نهائية 1 على 3 يعني التكامل ديال ألان دو 2 دو إكس على إكس دي دو إكس ما بين 1 و أو هو 1 على 3. بالنسبة لإي 7 هو التكامل من صفر الألان دو 2 ديال الدالة إكسبونونسيال دو إكس على إكسبونونسيال دو إكس زائد 1 دي دو إكس. دونك هنا بيان سور عندنا إكسبونونسيال دو إكس على إكسبونونسيال دو إكس زائد 1. غادي تلاحظوا على أن إكسبونونسيال دو إكس زائد 1 بريم هي الإكسبونونسيال دو إكس يعني راه هنا عندي اش عندي الصيغة U بريم على U U بريم على U متفقين. دونك هنا بطبيعة الحال الخاصية تقول إلا عندك إي بريم دو إكس يعني إلا عندك دالة على شكل إي بريم دو إكس على إي دو إكس دونك إي بريم دو إكس على إي دو إكس مشتقة ديال دالة على نفسها. الدالة الأصلية ديالها هي الألان ديال القيمة المطلقة ديال U دو إكس متفقين. دونك U بريم دو إكس على إي دو إكس الدالة الأصلية ديالها هي الألان ديال القيمة المطلقة ديال إي دو إكس. القيمة المطلقة لماذا؟ لأن بطبيعة الحال ما بداخل الألان خصو يكون دائما موجب قطعا خصو يكون أكبر قطعا من الصفر يعني التعبير إي دو إكس خصو يكون أكبر قطعا من الصفر متفقين. داكشي علاش درنا قيمة مطلقة بيان سور لأن القيمة المطلقة دائما موجبة. دونك إي 7 يساوي دونك إي 7 يساوي غيساوي إي 7. هنا عندنا بطبيعة الحال إكسبونونسيال دو إكس زائد 1 بريم قلنا هي إكسبونونسيال دو إكس يعني التكامل من صفر لألان دو 2. ممكن نكتبو بلاص ما نكتب إكسبونونسيال دو إكس زائد بيان سور إكسبونونسيال دو إكس غنكتب بلاصة إكسبونونسيال دو إكس زائد 1 بريم مقسومة بطبيعة الحال على الإكسبونونسيال دو إكس زائد 1 دي دو إكس. بطبيعة الحال غادي نضيفوها هنا لأن الإكسبونونسيال دو إكس زائد 1 بريم هي الإكسبونونسيال دو إكس. إكسبونونسيال دو إكس بريم هي إكسبونونسيال دو إكس و1 بريم سي زيرو يعني الاشتقاق ديالها هو التعبير اللي عندي في البسط. دونك عوض ما نكتبو إكسبونونسيال دو إكس غنعوضوها بإكسبونونسيال دو إكس زائد 1 بريم يعني عندي التعبير إي بريم على إو
دونك إلا عندك إي بريم على أو الدالة الأصلية ديالها هي الألان ديال القيمة المطلقة ديال أو. دونك في هاد الحالة بطبيعة الحال غتعطينا سي الألان ديال القيمة المطلقة ديال إكسبونونسيال دو إكس زائد واحد بطبيعة الحال ما بين صفر و ألان دو اثنان. هنا ممكن بيان سور نتخلصوا من رمز القيمة المطلقة. لماذا؟ لأن الإكسبونونسيال دو إكس أكبر قطعا من صفر، وزائد واحد يعني هاد التعبير كامل غيكون موجب قطعا. يعني ممكن نكتبوها هي اش هي الألان ديال ليكسبونونسيال دو إكس زائد واحد بين قوسين بطبيعة الحال ما بين صفر و ألان دو اثنان. دونك اللي غتعطيني هي الألان. دونك الصورة ديال الألان اثنان هي الألان ديال ليكسبونونسيال ألان اثنان زائد واحد ناقص الصورة ديال صفر اللي هي الألان ديال إكسبونونسيال دو صفر زائد واحد اللي غتعطينا بيان سور إكسبونونسيال ألان اثنان هي اثنان زائد واحد دونك هي ثلاثة، يعني هي الألان دو ثلاثة ناقص الألان إكسبونونسيال صفر واحد زائد واحد هي اثنان، يعني ناقص ألان اثنان. ألان دو ثلاثة ناقص ألان دو اثنان ممكن نكتبوها هي الألان دو ثلاثة مقسومة على اثنان. دونك تكامل إي 7 اللي هو التكامل من صفر ألان اثنان ديال إكسبونونسيال دو إكس على إكسبونونسيال دو إكس زائد واحد دو إكس يساوي ألان دو ثلاثة على اثنان.